انسى السعرات الحرارية، ركز على الجودة، دع جسمك يقوم بالباقي. ملخص كتاب هل أنت جائع دائما؟ اهزم رغبتك، أعد تدريب خلايا الدهون لديك، وافقد الوزن بشكل دائم. تأليف ديفيد لونج، بصوت علي شاهين. هل تحاول إنقاص وزنك دائما ولكن دون جدوى من ذلك؟ لربما تكمن العلة بعدم معرفتك لأسباب السمنة. فهل تعلم بأن أنواع السمنة والدهون لا يعد جميعها بذات السوء؟ فالدهون الموجودة في الورك والأفخاذ لا تهدد بالإصابة بالأمراض، أما دهون البطن فهي التي تعد سيئة ومسببة للأمراض لإحاطتها بأعضاء الجسم الداخلية. بالإضافة إلى أن بعض الأشخاص قد لا يعانون من السمنة، ولكن الجسم من الداخل يحتوي على تراكمات دهون غير مرئية على شكله الخارجي، وهذا يعد نوعا خطيرا من الدهون. لذلك انتبه العلماء إلى أن التأثير بالنسيج الدهني هو الحل الأساسي لمشكلة السمنة، وعليه بدأت الدراسات بالتوسع لمعرفة ما يؤثر على هذه الخلايا وكيفية نشوئها وتطورها، بالإضافة إلى تطوير النظام الهضمي الذي احتوى جميع أنواع الطعام على غرار النظام القديم الذي حد من تناول الكثير منها. الفصل الأول: لإنقاص الوزن تحتاج لإعادة برمجة الخلايا الدهنية في جسدك، وليس الامتناع عن أكل الدهون كليا. أسباب السمنة؟ هل تعرف ما هو غير التقليدي منها؟ تعددت أسباب السمنة بحسب الأبحاث الجديدة، فقد تكون عاملا وراثيا عند العائلة أو بسبب الأكل الزائد، وقد تكون بفعل التوتر والإجهاد النفسي الذي يرفع من هرمون الكورتيزول، والذي يعمل على منع نزول الوزن عبر كيمياء معينة تجري في الجسم. لذلك من الخطأ الحكم على الأشخاص بأنهم غير قادرين على كبح شهيتهم، إذ لا نعرف ما هو السبب الحقيقي خلف إصابتهم بها. عند انتشار النظام القديم الذي حث على اتباع حمية قليلة السعرات الحرارية والدهون وممارسة الرياضة بشكل مكثف، بدأت الشركات الغذائية بإنتاج أطعمة تحمل عبارة خال من الدهون، لكن تلك في الحقيقة ادعاءات مضللة، لأن هذه الأطعمة تحتوي على السكر المضاف والذي يعد أكثر سوءا من الدهون. لهذا كل من اشترى هذه المنتجات لم يحصل على النتيجة التي يرغب بها، فكل ما يحتاجه المرء فعلا لإنقاص وزنه هو إعادة برمجة الخلايا الدهنية. غالبا وكما هو متعارف عليه أن سبب السمنة قد يكون إدمان الأكل، والذي غالبا يسمى بالنهام العصبي، إذ يحتوي الدماغ منطقة تسمى النواة المتكئة، وهذه المنطقة تعد مسؤولة عن مكافآت الدماغ التي تعطي شعورا بالراحة والفرح للشخص كلما تناول طعاما معينا، تماما كإدمان المخدرات والكحول. لكن الفرق هنا أنها إدمان ورغبة ملحة لتناول الكربوهيدرات المكررة والسكريات. وعليه فقد اكتشف العلماء أن الهدف ليس تقليل عدد السعرات الحرارية التي يتناولها الشخص، بل نوعها. فالدهون على الرغم من أنها تحمل نسبة عالية من السعرات الحرارية، إلا أن بعضها مفيد وبعضها ضار. لذلك نصح بزيادة استهلاك المفيد منها كالمكسرات والشوكولاتة الداكنة، وتقليل استهلاك غير المفيد منها كالدهون المشبعة والدهون المتحولة.
وهذا ما لم يكن متعارف عليه في النظام الهرمي القديم الذي استبعد الدهون بشكل تام على الرغم من أهميتها للجسم. كيف ذلك؟ إليك الإجابة. الفصل الثاني: أهمية الدهون ومخاطرها. على عكس ما هو متداول عن الدهون أنها تؤدي دورا مهما في الجسم، فهي تحمي الأعضاء الداخلية من الإصابات وتمتص الصدمات، بالإضافة إلى أنها مصدر طاقة للجسم، فهي تخزن كل ما هو زائد عن حاجتنا من السعرات الحرارية لحين حاجتها، وتحمينا من البرودة. تعد الدهون المصدر الرئيسي للطاقة في الجسم، إذ إن دماغ الإنسان وحده يستهلك 20% من الطاقة اليومية ليقوم بوظائفه، وفي حال لم يحصل على طاقته من الغذاء سيتوجه إلى النسيج الدهني للحصول عليها، أو سيتعرض الجسم للإغماء أو التشنجات، وفي بعض الأحيان إلى الموت. لكن بالمقابل فإن ازدياد حجم وعدد الخلايا الدهنية عن الحد الطبيعي قد يؤدي إلى مشاكل صحية خطرة، منها أولاً الإصابة بالالتهابات المزمنة، فعند ازدياد عددها وحجمها لا يتوفر الأكسجين الكافي لها، فيبدأ بعضها بالموت، مما يتسبب باعتقاد الجسم أن هناك خللاً ما ليبدأ بمهاجمة نفسه، وبالتالي الإصابة بالأمراض كمرض كرون وتصلب الشرايين وغيرها. ثانياً مقاومة الأنسولين والإصابة بالسكر، إذ يعمل الأنسولين على إدخال السكر إلى الخلايا عبر مستقبلاته الموجودة فيها، وكثرة استعمال هذه المستقبلات تؤدي إلى توقف استجابتها للأنسولين، مما يتسبب بازدياد نسبة الأنسولين بالدم والإصابة بحساسية الأنسولين. وعليه يبدأ تراكم السعرات الحرارية على شكل دهون حول الأعضاء التي لا تستقبل السكر، لذا يصاب الجسم بالسكري. ثالثاً أمراض القلب. ارتفاع السكر واضطراب معدله في الدم يسبب إجهاداً للجسم، مما يزيد خطر الإصابة بالسكتة الدماغية والنوبة القلبية وبتر الأطراف أو فشل الكلى أو العمى والالتهابات. وفي حال وصلت الالتهابات إلى الغدة النخامية في الدماغ المسؤولة عن إفراز هرمون الليبيتين سيؤدي ذلك إلى تلفها، وعليه ستصبح حالة السمنة غير قابلة للعلاج. رابعاً السرطان. يزود الأنسولين جميع خلايا الجسم بالسكر، وإذا تم تزويد هذه الخلايا بنسب مبالغ فيها من السكر ستنمو بشكل غير طبيعي وتتضخم، وهكذا تبدأ الخلايا السرطانية بالنمو، والإصابة بالالتهابات تحفز نمو هذه الخلايا. هل ما زلت تنتظر معرفة إجابة السبب الرئيسي للسمنة إذن؟ اقتباس: إذا فكرنا في السمنة على أنها اضطراب يصيب الخلايا الدهنية، فستظهر وجهة نظر مختلفة تماما. الإفراط في تناول الطعام لا يجعلنا بدناء، عملية أن نصبح بدناء تجعلنا نفرط في تناول الطعام. الفصل الثالث: الأنسولين والمؤشر الجلايسيمي للأطعمة أساس مشكلة السمنة. برأيك ماذا نعني بزيادة الوزن؟ إنها تخزين السعرات في المكان غير الصحيح، ومهما كانت كمية الطاقة المخزنة في داخل الجسم والنسيج الدهني فإنه من الصعب إطلاقها على الرغم من سهولة تخزينها من قبل الأنسولين. وكلما انخفض الأنسولين في الدم ازداد جوع الشخص، لذلك يعد انخفاض الأنسولين سبباً في زيادة الوزن، حيث يقوم الأنسولين ببرمجة الخلايا الدهنية على تخزين السعرات الحرارية، فهو المغذي الرئيس لها
والذي يرشد الأحماض الدهنية وغيرها من المواد الحاملة للسعرات إلى مكان تخزينها في الخلايا الدهنية على شكل كيتونات. لذلك تزداد حجماً وعدداً كلما زادت كمية الأكل المستهلكة. فحجم الخلايا الدهنية وعددها هو ما يحفز الجسم على زيادة الشعور بالجوع، وعليه فإن الجسم لا يهتم بالسعرات المخزنة بداخله طالما أنها ليست حرة في الدم. كما أن تناول الأطعمة غير الصحية وخاصة النشويات المكررة والسكريات بالإضافة إلى الأطعمة التي يدعى بأنها خالية من الدهون لكنها في الحقيقة غنية بالسكريات، كل ذلك يؤدي إلى ارتفاع الأنسولين سريعا وهبوطه سريعا بشكل مفاجئ. فهبوطه يؤدي لإصدار الدماغ إنذارا يدل على احتياجه للطاقة، وذلك عبر هرمونات التوتر الأدرينالين والكورتيزول اللذان يتوجهان إلى الكبد والنسيج الدهني لإطلاق سراح الطاقة المخزنة فيهما، مما يقلل معدلات الأيض. وتكرار هذا الأمر باستمرار يؤدي إلى منع إتمام عملية نزول الوزن عن طريق تجويع الجسم. إضافة إلى أن الكربوهيدرات بأشكالها تتحلل في الجسم على شكل سكريات، ولكن سرعة تحللها هي التي تؤثر على مستوى الأنسولين، وهذا ما يسمى بالمؤشر الجلايسيمي. وكل نوع من الطعام له مؤشر جلايسيمي خاص به، وكلما ارتفع المؤشر الجلايسيمي ارتفع مؤشر السكر في الدم. لذلك فإن الأطعمة الطبيعية كالخضار والفاكهة والحبوب الكاملة لها مؤشر جلايسيمي أقل، وتأثير هذه الأطعمة على سكر الدم أقل، بحيث يرتفع ببطء ويقل ببطء، مما يمنع الشعور المفاجئ بالجوع وعشوائية تنظيم السكر في الدم. وفيما يأتي بيان للأطعمة غير الصحية بشكل عام. الفصل الرابع: الأطعمة غير الصحية التي تسبب السمنة. انتشر استخدام سكر الفركتوز كمحل صناعي بدلاً من الدهون، ولكن تناول الفركتوز بكثرة يسبب تراكم الدهون في الكبد، مما يؤدي إلى تكون الكبد الدهني وغيره من المشاكل الصحية. وعلى الرغم من أنه يعد السكر الأساسي في الفاكهة، إلا أن تأثيره يكون أقل، لأن السكر فيه محاط بالألياف والقشرة وغيرها من المواد، لذلك يمتص بشكل أبطأ. أما امتصاصه من المحليات الصناعية فهو عشوائي ويستهدف الكبد بشكل مباشر، بالإضافة إلى أن الأنواع الأخرى من المحليات الصناعية كالسكرين قد تؤدي إلى مشاكل صحية أخرى أكبر من خلال زيادة حجم الخلايا الدهنية، لأنها تحفز مواقع الطعم الحلو دون وجوده، وذلك يجعل الشخص لا يستسيغ الطعم الأصلي للأطعمة الطبيعية كالفاكهة. وعليه يمكن استبدال السكر بالعسل. من جانب آخر، إن تناول كميات كبيرة من الملح تؤدي إلى الإصابة بالعديد من الأمراض كارتفاع ضغط الدم وأمراض الكلى، بالإضافة إلى السكتة الدماغية والذبحة القلبية. وبما أن الأطعمة المصنعة تحتوي نسبة عالية جدا من الأملاح، فيعد الحد منها مفيدا لتقليل نسبة الصوديوم المتناولة في اليوم الواحد. وفي حال زادت النسبة أو انخفضت، فإن الكلى تتحكم عبر طرح الزائد منه خارج الجسم أو إفراز هرمون يساعد على حبس الصوديوم قدر المستطاع داخل الجسم. ولكن مستقبلات هذا الهرمون لا توجد فقط في الكلى، بل في الخلايا الدهنية والعضلات والبنكرياس. وتحفيز هذه المستقبلات بمستوى أعلى من طاقتها يسبب حساسية الأنسولين وتعطل الخلايا والالتهابات. لذلك يجب أن يبقى الصوديوم ضمن المستوى الطبيعي. أما عن تناول الكربوهيدرات سريعة الهضم ذات المؤشر الجلايسيمي المرتفع كالكربوهيدرات المكررة أو المصنعة، يؤثر على التركيز ووظائف الدماغ وكفاءة الذاكرة. لذلك فالإكثار منها وخاصة لدى الأطفال سيؤثر على تركيزهم وتشتيت انتباههم، وسيتسبب بإصابتهم بمرض اضطراب نقص الانتباه.
وذلك لكثرة اضطراب مستوى الجلوكوز في الدم. والآن، ماذا عن الحمية الصحية الواجب اتباعها؟ اقتباس: الناس يفرطون بشكل مزمن في تناول الطعام لأنهم يحاولون الاحتفاظ بالسعرات الحرارية الكافية في الدم لتغذية الدماغ وتعويض تلك السعرات التي يتم امتصاصها من قبل الخلايا الدهنية النشطة. الفصل الخامس: الحمية الصحية المناسبة. تشمل العناصر الغذائية المهمة الكربوهيدرات والبروتين والدهون. أما البروتين فيمكنه أن يحل محل الكربوهيدرات، ولكن ينبغي التنبه للكمية المستهلكة لكي لا يتم إجهاد الكبد بنسبة عالية من الأحماض الأمينية المكونة للبروتين. وعليه فإن النسبة المسموح بها هي 25% من مجموع السعرات الحرارية، ثم تقل إلى 20%. أما بالنسبة للدهون فيعد تناول الدهون الصحية كالزيتون وزيت الزيتون مفيداً ويزيد من فترة الشعور بالشبع، كما تقلل خطر الإصابة بأمراض القلب بجانب النكهات اللذيذة التي تضيفها للطعام. وفي بداية هذه الحمية تشكل الدهون 50% من مجموع السعرات لتقليل إفراز الأنسولين وتليين الخلايا الدهنية، ثم تقل إلى 40% لتصبح مساوية لنسبة الكربوهيدرات. وفيما يخص مصادر البروتين للنباتيين فيمكن الحصول عليها من مصادر نباتية كالتمبي، فاتباع حمية نباتية تعتمد على النباتات والدهون يقلل خطر الإصابة بأمراض القلب بنسبة 30%، وذلك لأن البروتين في مصادر اللحوم يحفز إفراز الأنسولين أكثر من هرمون الجلوكاغون الذي يعمل عكس عمل الأنسولين، بالإضافة لامتصاص الحديد بشكل زائد عن الحد الطبيعي لدى الرجال وإفراز الهرمونات بشكل مبالغ فيه. وعليه يمكن تناول اللحوم ومنتجات الحليب والألبان باعتدال، بالإضافة إلى الأطعمة الغنية بالألياف التي لا تهضم في الأمعاء بل تعمل كبيئة مناسبة لنمو البريبوتيك البكتيريا النافعة التي تعمل على تخمير الطعام وتغذية القولون. وفي حال حدوث خلل في عدد البريبوتيك يمكن أن يتسبب ذلك بالإصابة بالأمراض المرتبطة بالسمنة، فكلما ازداد عددها كان أفضل. كما يوجد مركب كيميائي آخر يسمى متعدد الفينول الذي يوجد في الخضار الملونة، ويساعد هذا المركب على تقليل معدل نمو البكتيريا الضارة ويفسح المجال للبكتيريا النافعة بالنمو. ويوجد هذا المركب في الكركم حاملا خصائص مضادة للالتهابات. ولفائدة أكبر، إليك البرنامج الآتي الذي يعتمد على تحسين جودة الطعام المتناول بدلاً من تقليل السعرات الحرارية. الفصل السادس: حسن من جودة طعامك بدلاً من تقليل السعرات الحرارية المتناولة. يشمل برنامجنا في هذه السطور 3 مراحل، حيث تتضمن المرحلة الأولى 50% من مجموع السعرات الحرارية من الدهون، و25% من البروتين، و25% من الكربوهيدرات لأول أسبوعين من هذا البرنامج. وعليه سيتم استبعاد العديد من الأطعمة كمنتجات الحبوب والبطاطا والسكر المضاف والكربوهيدرات المكررة والمصنعة. أما الشعور بالشبع سيتم بتناول المكسرات النيئة وزبدتها والصوص ومنتجات اللبن والحليب كامل الدسم والأطعمة الغنية بالدهون الصحية، بالإضافة إلى تناول الأطعمة الغنية بالبروتين عالي الجودة. ويمكن تناول الفاكهة والخضار غير النشوية، بالإضافة إلى تناول المدعمات كفيتامين D3 والبروبيوتيك. ويكون معدل الحركة خفيفا في هذه المرحلة، أي 15 دقيقة من المشي يوميا. وفي المرحلة الثانية سيتم تقليل نسبة الدهون تدريجيا إلى 40%، وزيادة الكربوهيدرات إلى 35% من خلال إضافة بعض الكربوهيدرات المصنعة قليلا كالأرز الأسمر والشعير والكينوا وبعض الخضار النشوية باستثناء البطاطا البيضاء. هذه العملية تتم من أجل إعادة تدريب الخلايا الدهنية على تقليل حجمها وعددها واستمرارها بالتقلص، وبالتالي تقليل الوزن. وقد تستمر هذه المرحلة لعدة أسابيع أو لعدة أشهر. أما بالنسبة للأشخاص ذوي الوزن المرتفع قليلا فقد تكون هذه المرحلة بمثابة النظام الأساسي لهم، والتي يمكنهم أن يعودوا لها متى شاءوا. وعليه يتم استبعاد الخبز الأبيض والمعكرونة والكسكس وجميع الحبوب المصنوعة من الطحين بالإضافة إلى الأرز الأبيض.
وزيادة معدل الحركة إلى 30 دقيقة في اليوم. أما المرحلة الثالثة ففيها تتساوى الدهون والكربوهيدرات 40% لكل منهما، مع تقليل نسبة البروتين إلى 20%. وهنا قد يحتاج الشخص إلى أن يتناول الطعام أكثر من المراحل الأخرى، إذ إن الجسم لا يعتمد على السعرات المخزنة بداخله لإنتاج الطاقة. كما تعد هذه المرحلة بمثابة اختبار لمدى مرونة الجسم في تقبل النظام الغذائي وبعض أنواع الطعام، إذ إن بعض الأشخاص قد لا تتأثر أجسامهم بتناول القليل من الكربوهيدرات المصنعة، ولكن البعض الآخر قد تكون أجسامهم حساسة له وتتسبب لهم بالمشاكل، بالإضافة إلى اختبار حاجات الجسم، والتي بناء عليها يحدد الشخص الطعام الذي يمكنه أن يضيفه إلى نظامه الغذائي أم لا. لذلك إن التعقب اليومي والشهري لنوع الطعام يعد مهما في هذه المرحلة، وفيما بعد سيقوم الشخص ببناء نظامه الغذائي بنفسه. فقرة بارزة من الكتاب. إليك الاستراتيجية الأساسية. قم بإيقاف استجابة التجويع عن طريق تناول الطعام كلما كنت جائعا لحين أن تشعر بالرضا التام. قم بترويض خلاياك الدهنية باتباع نظام غذائي يخفض مستويات الأنسولين ويقلل الالتهاب، التوأم الذي يسبب مشاكل الأنسولين، ويعيد توجيه السعرات الحرارية إلى باقي الجسم. اتبع وصفة بسيطة لنمط الحياة تركز على الأنشطة البدنية الممتعة والنوم وتخفيف التوتر لتحسين التمثيل الغذائي ودعم التغيير الدائم للسلوك. الخاتمة. لا يمكن أن يفقد الشخص الأمل فقط لمجرد أنه اتبع حمية غذائية ولم تجد نفعا، إذ عليه النظر إلى الجوانب الأخرى التي قد تكون سببا لما هو عليه. فمع تطور العلم لم يعد شيء مستحيلا، إذ يمكن بناء أنظمة غذائية لكل فرد على حدة. أما النظام الغذائي الواحد لجميع الأفراد سيكون خاطئا، على الرغم من تشابه 99.9% من المادة الوراثية لدى الناس، إذ يبقى هناك اختلاف بجيناتهم وقابلية أجسامهم للتغيير. وعموما يجب على المرء أن يكون مدركا لما يدخل إلى جسمه، وأن ينتبه لما تدعيه الشركات المصنعة للأغذية، حتى لا يكون أحد ضحايا هذه الادعاءات.